Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, notre cours aujourd'hui, c'est la mise en forme d'un texte en utilisant l'application Microsoft Word 2010. Donc, comme vous voyez, l'interface de Microsoft Word, il contient plusieurs parties. Donc, la première partie اللي هي هذه اللي دايرة بحال ورقة بيضاء هي فاش كنكتبو لو تكست. داكوغ. ولا بارتي اللي عندنا الفوق هادو insertion, accueil, mise en page, référence, bibliopostage, révision et affichage. هادو كنسميوهم les rubans. d'accord les rubans. دونك غادي ناخدو حنايا هاد الحصة غادي نخدمو غير على لو ruban accueil. دونك كيف ما كتلاحظوا لو ruban accueil كيتكون من مجموعة ديال لي جروب. داكوغ كيف ما كتلاحظوا عندنا لو بروميي جروب اللي هو بريس بابيي اللي كيمكننا اننا نديرو تتكون فيه لا كوبي دو تكست مع الكولاج دو تكست. داكوغ. بوليس لو جروب بوليس. دونك في هذا لو جروب هذا كيمكننا اننا نبدلو في السمك ديال ليكريتور c'est-à-dire l'épaisseur d'écriture, le type d'écriture, la taille d'écriture, la couleur d'écriture وأوسي عندنا هنايا دي فورما بريديفيني من بعد نشوفوهم. عندنا هنايا لو جروب باراغراف. دونك في لو جروب باراغراف كيمكننا نديرو فيه اي حاجه كتعلق بالباراغراف. دونك يمكننا اننا نديرو باغ اكزومبل الكتابه ديال لو باراغراف تكون غير على اليسار ولا تكون غير على اليمين ولا يمكن لينا اننا نديروها تكون سونطري تكون في الوسط. دونك بهادو من بعد نشوفو ليوتيليزاسيون ديال كل وحده. عندنا هنايا لو جروب ستيل. دونك في هاد لو جروب ستيل عندنا دي ستيل بريديفيني من l'application اللي كتكون فيه ديجا la taille prédéfinie, la couleur prédéfinie, l'épaisseur. d'accord. donc غادي ندوزو la première manipulation. donc عندنا هنايا هاد لو تيتر هذا اللي فيه مايكروسوفت اوفيس وورد 2010. دونك فوالا قبل ما ندوزو نديرو لا ميزون فورم دو تكست. اول حاجه اللي هي ضروريه كنديرو لا سيليكسيون ديال لا بارتي اللي بغينا نبدلو فيها. مثلا ناخدو غير هاد 2010. داكوغ. الا بغينا 2010 مثلا نردوها غرا نردو ليبيسور سيتادير تكون السمك ديال الكتابه يكون كبير. كنبقاو هنايا كنكليكيو على جي. داكوغ. هنا باش اننا كتكون الكتابه ايطاليك سيتادير كتكون الكتابه مايله. فوالا. وعندنا هنايا اس سيتادير سوليني كيمكننا اننا نسطرو على ليكريتور. فوالا. دونك كيف ما قلنا باش اننا نبدلو لا بارتي اللي بغينا كنديرو لا سيليكسيون دو تكست. دونك بالنسبه ليا انا هنايا غندير لا سيليكسيون دو تو لو تكست. داكوغ باش انني نبدل في لو تيتر كامل. فوالا. دونك غندوزو لا ميم شوز غادي نديرو كتابه نديرو الكتابه تكون غرا ايطاليك et souligné. فوالا. غندوزو لي تيب ديكريتور. كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا اون ليست كبيره دي تيب ديكريتور. دونك نتوما كتختاروا على حساب لو بوزوان. باردون. فوالا. هنا اون ليست ديكريتور راه كيمكننا نهبطو هنايا من الكورسور. فوالا. دونك نتوما كتختاروا على حساب لو ستيل اللي يعجبكم. داكوغ. دونك غادي ناخد هذا اريال بلاك. بالنسبه لينا هنايا كتكون عندنا اون ليست ديغولونط ديال لي طاي. كيمكننا نجيو ونختارو اون طاي تو سامبلومون وكيمكننا اوسي نبدلو في لا طاي من هاد لي دو بوطون. عندنا هاد ا كبيره و صغيره. دونك راه باينه بالنسبه ل كبيره كتعطينا لا بوسيبيليتي باش اننا نكبروا لا طاي و صغيره كتعطينا لا بوسيبيليتي باش اننا نصغروا لا طاي. داكوغ. فوالا. عندنا هنايا وحدها كيمكن لينا اننا نردو يا اما الكتابه كامله
نديروها ماجيسكول باغ اكزومبل. فوالا مغاديش تعطي هادي، دونك غنخليوها من بعد. هنا كتعطينا لا بوسيبيليتي باش اننا نبدلو في لا كولور ديكريتور. فوالا غنختار لو روج، وهنايا هاد لو بوطون هذا كيعطينا لا بوسيبيليتي باش اننا نديرو ان اغيير بلان على هذيك ليكريتور، كيمكننا نديرو عليها اطار. غادي ندوزو لو جروب الثالث اللي هو باراغراف. باراغراف باغ اكزومبل الا بغيت هاد الكتابه تبقى غير على اليسار كنخليها هنايا كيف ما كتشوفوا aligner le texte à gauche. فوالا هنا الا بغينا لو تكست يكونسونطري يجي في الوسط ديال لاباج، وهنا الا بغينا لو تكست يجي على اليمين. داكوغ، دونك غنخليوه بالنسبه لينا غنخليوه سونطري. فوالا غندوزو لهاد لي زوطر تيتر غادي نبدلوهم. هذا ان سو تيتر اللي هو لا ميزون فورم دان تكست غادي نبدلوه بطريقه عاديه كيف ما درنا دابا. دونك كيف ما كتلاحظوا عندنا في لا ميزون باج ديما لي تيتر الكبار كتكون لا طاي ديالهم كبيره، وهنايا كيمكننا نديرو ان سو تيتر. غادي نزيد هنايا فوالا دو بوين. غادي ندوزو لهنايا لو تيتر باش اننا نبدلو في لو تكست. باش اننا نبدلو في لو تكست كيف ما قلنا لي واحد ليطاب اللي هي ضروريه اللي هي لا سيليكسيون دو تكست. داكوغ، دونك هاني درت لا سيليكسيون. ابري كندير نبدل في لا طاي. دونك بالنسبه لينا في لو تريتمون دو تكست لا طاي نورمال ديال ليكريتور كتكون ما بين 11 و 12. داكوغ، ولي طاي الاخرين بالنسبه لو غران تيتر كتكون من 18 من 16 حتى 18، ولي سو تيتر تيكونوا في 14. داكوغ، دونك غادي ناخدو لو تكست غادي يكون في 12. غادي نديرو سونطري. فوالا هو هذا جيت لهنا في باراغراف بحال ديما وكنختارو انه يكونسونطري. دابا غادي ندوزو لهاد لابارتي هادي اللي هي ديال لاكسي رابيد. دونك لاكسي رابيد شوفوا معايا عندنا هنايا هاد لي دو فليش. دونك هاد لافليش الاولى الا باغ اكزومبل بغينا نرجعو لو طرافاي اللي كان عندنا قبل. فوالا شوف اون فوا كنكليك عليها كترد لنا لو طرافاي الاول كيف ما كان. داكوغ، ولا فليش الاخرى اللي من هنايا كتمكننا نرجعو لاخر حاجه درناها. فوالا دونك انا وصلت لحد، وعندنا هنايا هاد لو بوطون هذا اللي هو ديال انغوجيستري. دونك اخر حاجه هي لونغوجيسترومون دو طرافاي. ضروري في اي طرافاي درتو ضروري من لونغوجيسترومون ديالو قبل ما تجيو لهنايا باش تسدو لابليكاسيون دو مايكروسوفت وورد. دونك هنايا لو نون دو فيشيي كيف ما كتشوف كيعطينا لو نون باغ ديفو كيعطينا لو نون ديال لو تيتر اللي درنا في الاول. دونك يمكن ليكم تبدلو باغ اكزومبل نسميه مون طرافاي. فوالا هنايا كتختار لومبلاسمون فين بغيتيه. باغ اكزومبل انا غنختار البيرو غنحطو في لو بيرو. فوالا وكدير انغوجيستري. دونك هكا كيمكن تيتمكن لينا ان تعطيك لا بوسيبيليتي باش انك الا بغيتي ترجع لو طرافاي اللي درتي تترجع ليه مره اخرى. داكوغ، دونك اي كوم سا. وباش انك تسد لو طرافاي بحال ديما كيف ما شفنا عندنا هاد لا توش فيرمي.